السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السادة المشاهدين الكرام. Les apprenants, les apprenantes, merci bien de votre attention. ولا المواصلة ديالكم قراءة ديال الفيديو ديالي كلها. دابا غادي نهضروا ان شاء الله الرحمن الرحيم على جوغوتيان. جوغوتيان هادي اللي كاينه في القسم السادس ابتدائي، صفحة 9، الصفحة اللي فيها لا غونطري سكولير. دابا غنهضروا على جوغوتيان. جوغوتيان اغلبيه الدراري كاين اللي ما كيعرفش تيقراها، مسكين الله يحسن لهم. هذا يعني ماشي جديد علينا ولا امور جاري بها العمل، واغلبيه ديال التلاميذ ما كيعرفوش يكتبوا ما كيعرفوش يقراو. هذا ماشي مشكل، ولكن الانسان يحاول يعاون قدر المستطاع. دابا غنقراو جوغوتيان اللي في لاباج 9، اللي ضروري خصها تحفظ وتابليكا. صافي دير خصها تحفظ وتطبق، ضروري من الحفاظه حرف بحرف والكتابه والتطبيق. هكذا الا بغيتو تجاوزوا الصعوبات، ديباسي لي ديفيكولتي د لا ليكتور و دي ليكريتور او ميم طون. اذا لي مو اوتيليزي بور بارلي، الكلمات المستعمله من اجل الحديث او الهضره ولا الكلام. اذا لي مو الكلمات اوتيليزي المستعمله pour parler d'un thème constitue un lexique thématique. إذن هنا ضروري غادي نرجعو نخدمو الليكسيك، ضروري نخدمو أورتوغراف و كونجيغيزون و كلشي. نعاودو لي مو utilisés pour parler d'un، نعاودو لي مو utilisés pour parler d'un thème constitue. هاد UNT ما كتقراش، كتقرا كونستيتو غير حد هنا، ولكن في الكتابة ضروري نديرو UNT ديال لي مو او بلوريال. عندنا لي مو اوتيليزي الكلمات المستعملة خاصها تكون عندها UNT ديال لو بلوريال. il constitue، إذا هادي troisième personne de pluriel. un lexique thématique، إذا هاد تي اش كتقرا تي، بعض المرات كتقرا دي. تيماتيك اكزامبل، هادي او اكس الدراري ما يقدروش. علاش ما كيبغوش يقراو التلاميذ؟ لان ما كيشوفوش شي كلمه ولا سورتو اون ابريفياسيون بحال هادي اكزامبل مكتوبه غير او اكس يقولك شنو هي. راه ما نحقو، فقد الشيء لا يعطيه. مازال طالع عاد باقي صغير يقدر ما يعرفش يقرا. هاد او اكس هي اكزامبل مثلا باللغه العربيه. لا غونطري سكولير الدخول المدرسي. اذا هنايا عندنا التكست اللي غنقراو عليه هاد الشيء كله غادي يكون ماخوذ من التكست اللي شرحت في الفيديو السابق. اذا لي بيرسونيل دو ليكول، الشخصيات ديال المدرسه. لو بيرسونيل دو ليكول، اذا الشخص ديال المدرسه اولا شكون هما الناس اللي كيكونوا في المدرسه. كيكون لو ديريكتور اللي هو المدير، لي زونسينيون المعلمين، ولي بروفيسور او اس. اذا هنايا لي بروفيسور عندنا او دو فيمينا و اس دو بلوريل، ضروري تكتب كامله. الا كانوا فيمينا غادي تكتب او اس، ولا كانوا ماشي فيمينا ماسكولا بلوريل غادي تكتب غير اس. اذا هاد او ديال الاناث و اس ديال بلوريل سواء على الاناث او الذكور. ولا كنحيدو او اللي كاين هنا ما بين قوسين اونتر بارونتيز، الا تحيدت غادي نكتبو اس ملصقه مع ار. اذا هنا كتعني لي بروفيسور رجال ماشي عيالات. لي زيليف، اذا شكون هما البيرسونيل دو ليكول؟ عندنا لو ديريكتور المدير، لي زونسينيون المعلمين، لي بروفيسور الاساتذه، اي لي زيليف. اذا هنا المدرسه شكون كيكون فيها؟ كيكون فيها المدير، المعلمين، الاساتذه والتلاميذ. عندنا لي فورنيتور سكولير. اذا لي فورنيتور سكولير نقدروا نقولوا الادوات المدرسيه. لي فورنيتور سكولير، لي فورنيتور سكولير. اذا هاد تو عقلوا راه كنكتبوها جو تو ال. اذا ملي تقراو تي او ما تخافوش، رجعوا قولوا بان شفنا تو بحال تو ديال دوزيام بيرسون دو سينغولير. اذا لي فورنيتور من بعد غنقراو تي اللي كتقرا تي. اذا غادي نبقى نخدموا الدرس ديالنا ان شاء الله الرحمن الرحيم مع البروميير اني باكوي et les sixièmes de l'enseignement primaire. اذا لي فورنيتور سكولير هما الادوات المدرسيه. اش كيكون فيها؟ كيكونوا فيها لي كيي. هاد اش شتوها ما تقراتش اش،
واخا كاينه ضروري كاين شي حروف اللي خاصهم يكونوا وما كيتقراوش. هادو سو سون دي لتر مويي. لي كايي اذا لي كايي كتكتب اش باش تردوا بالكم الدراري اللي ما كيكتبوش وما عندهمش مع الديكتي وما عندهمش مع لورتوغراف. فو دوفي فيغ اتونسيون على شاك مو تبقاو تكتبوه بزاف المرات باش يرجع عندكم لورتوغراف مزيان وليكريتور مزيان ايتو. اذا نعاودوا لي فورنيتور سكولير. لي كايي الدفاتر، لي كارطابل المحفظات، لي ليفغ الكتب، ولي تروس المقلمات، وعندنا لي كرايون ولي ستيلو. هذه او تي اكسيتيرا واخي الى اخره. حيت باللغه العربيه راهم دابا التلاميذ كيبداو يكبروا شي شويه وكنبداو نكتبوا الى اخره هي او تي سي. اذا هنايا هذه اكسيتيرا، هذه اكسيتيرا. اذا هذه اكسيتيرا. اذا هنا قلنا هذه اكزامبل وهذه اكسيتيرا، يعني الى اخره، الى اخره اكسيتيرا. عندنا لي ليو الاماكن. عندنا لي ليو قرينا في التكست اللي قبل. لي ليو هما الاماكن. الاماكن شنو عندنا في المدرسه؟ عندنا ليكول، عندنا لا كور، عندنا لي كلاس، عندنا لي بيرو، عندنا لي تواليت، وعندنا لي كونتين، لا كونتين باردون. اذا هادو جاو في التكست ديال رونتري سكولير. لا رونتري سكولير فيها ليكول، فيها لا كور، فيها لي كلاس، فيها لي بيرو، فيها لي تواليت و لا كونتين. اذا هادو غادي يكونوا كلمات اللي عندها علاقه بالمدرسه. عندها علاقه، الا ما جاش غادي تكون عندها علاقه بالمدرسه. اذا جو روتيان هذه خاصها تحفظ وتقرا وتكتب، يعني تكتبها كما هي، تكتب كلمه بكلمه، جوج كلمات ثلاثه، يا بخي غادي تكتب ليا هذه كامله وغادي ترجع مزيان في الفرنسي. اذا هادو هما لي زيتاب اللي خصكم ولا المراحل ولا لي كونساي كو جو فو دون بوغ ديفينير ان بريون اليف ولا ان اكسيلون اليف، وتكون عندك حتى في المدرسه لا كومونيكاسيون مع الاستاذه مزيانه وبالاداب واحترام. وهكذا التلميذ كيحافظ على الهدوء المدرسي في القسم ويكون تلميذ ناجح في حياته ومحترم من طرف الاساتذه ديالو الحمد لله. On va continuer, on va suivre, عندنا لي ليو قلنا الاماكن، عندنا ليكول، لا كور، لي كلاس، لي بيرو، لي تواليت، لا كونتين. لي ماتيير ا ليتود. اذا لي ماتيير ا ليتود شنو هما المواد اللي هي كنقراوها؟ شنو كنقراو؟ لا ليكتور. لا ليكتور شنو هي لا ليكتور؟ هي هذه لا ليكتور. الدراري اللي ما كيعرفوش يقراو، فوالا لا ليكتور هي القراءه. لو ليفر سي لو ليفر سي لا ميم شوز. اذا لا برودكسيون دو ليكري، التعبير الكتابي، لا برودكسيون دو ليكري. عندنا لي ماتيماتيك الرياضيات، وعندنا لي سيونس المواد العلميه بحال النشاط العلمي بحال الرياضيات. لي ماتيماتيك بوحديتهم نقدروا لي ماتيير سيونتيفيك تقدر فيها. دابا نتوما عندكم في الابتدائي عندكم كتسمى النشاط العلمي. بالنسبه للثانوي راه كتقسم، الاعدادي كتقسم لا ميم شوز، اس في تي، بي سي فيزيك. اذا عندهم المات. هنا لا غرامير، لا غرامير اذا القواعد اللي كان بحال اللغه العربيه، قواعد الغرامير. اذا جو في recommencer. Je retiens les mots utilisés pour parler d'un thème constituent un lexique thématique. Exemple, la rentrée scolaire, le personnel de l'école, le directeur, les enseignants, les professeurs, les élèves. Normalement هنا كان خاصهم يدير واحد اي لي زيليف. انا ما كنصححش اللي كتب الكتاب ماشي مشكل. اذا هنا لي فورنيتور سكولير، عندنا لي كايي، لي كارطابل، لي ليبر، لي تروس، عندنا لي كرايون، لي ستيلو اكسيتيرا الى اخره. عندنا الاماكن اللي هما لي ليو، عندنا ليكول، لا كور، لي كلاس، لي بيرو، لي تواليت، لا كونتين اكسيتيرا. كاين لي بوين دو سسبونسيون، كاين نقاط الحذف. لي بوين دو سسبونسيون هما هادو، عقلوا. اذا هادو هنا كيكونوا 3 النقاط ديال الحذف، يعني مازال نزيدو شي حاجه. هادو كنسميوهم لي بوين دو سسبونسيون. لي بوين دو سسبونسيون اي كلمه قريتها معكم التلاميذ اللي ناقصين خاصهم يعرفوا هذا الشيء. عندنا اكزامبل وعندنا اكسيتيرا وعندنا بوين دو سسبونسيون.
إذا هنا عندنا لي ماتيغ أ ليتود، المواد اللي خصهم يدرسو في المدرسة. شنو عندنا؟ لا ليكتور قلنا هي القراءة، ولا لو ليبر سي لا ميم شوز، لا برودكسيون دو ليكريت التعبير الكتابي، لي ماتيماتيك، وعندنا لي سيونس و لا غرامير، وكاين 3 بوان دو سسبونسيون سي لا ميم شوز. اوكي، إذا هنايا حتى هنا كاين 3 بوان دو سسبونسيون بلا ما نديرو لا إي لا حتى شي حاجة، لأن راه اللي كتب راه كتب، ما غاديش يدير أخطاء ولا. إذا دائما 3 بوان دو سسبونسيون ما كايناش إي، لأننا مازال الكلام مازال مستمر. نعاودو جو روتيان les mots utilisés pour parler d'un thème constituent un lexique thématique. Exemple, la rentrée scolaire, le personnel de l'école, le directeur, les enseignants, les professeurs, les élèves. On a les fournitures scolaires, on a les cahiers, les cartables, les livres, les trousses, les crayons, les stylos, etc. On a les lieux. Les lieux الأماكن قلنا l'école, la cour, les classes, les bureaux. المكتب ماشي البيرو يعني الطبلة، المكتب ديال المدير، المكتب ديال الأساتذة، ولا سي جامي لي تواليت هما المراحيض، ولا كونتين المطعم. عندنا لي ماتيغ أ ليتود، لا كونتين المطعم. إذا هنا لي ماتيغ أ ليتود عندنا لا ليكتور، عندنا لا برودكسيون دو ليكري، les mathématiques, les sciences, la grammaire. Et je vous laisse la prochaine vidéo, Inch'Allah Rahman Rahim. Ou bonne continuation, ou ديما دعمونا باللايك ou abonnez ou les commentaires. Ça m'intéresse beaucoup. Et au revoir. Et à bientôt, Inch'Allah, la prochaine vidéo. Au revoir.